السلام عليكم طلاب سنة تالتة إعدادي عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على الدرس الثالث في الدراسات، وهو ثورة الشعب المصري وتوليد محمد علي. وعن عشق التاريخ نتحدث معكم مس إيمان أحمد. ويلا نقول بسم الله. ثورة الشعب المصري وتوليد محمد علي. أيوة، هو احنا آخر حاجة خدناها إيه؟ كنا بنتكلم على الحملة الفرنسية، وعرفنا إن الحملة الفرنسية خرجت من مصر 1801. طيب وخلي بالك، فاكر آخر قائد للحملة الفرنسية كان مين؟ كان مينو، اللي كان بيعمل خطة إصلاح وما كانش عاوز يمشي من البلد. عمل إصلاحات في الزراعة والصناعة والتجارة والصحة والقضاء، وكان عايز يطول الحملة. لكن إنجلترا شافت إن الحملة خلاص أوضاعها استقرت، قالت بس لازم أخرج فرنسا من مصر، كفاية عليكم كده يا فرنسيين. واضطرت إنجلترا إنها تجيب أسطولها وتمشي الفرنسيين من مصر. طب يا ترى لما الحملة الفرنسية خرجت من مصر إحنا كنا عاملين إزاي؟ أكيد بقى كنا مفرفشين ومبسوطين. قال لك تخيل، لأ، إزاي كده؟ قال لك ده من 1801 ل 1805 قعدنا 4 سنين عندنا فوضى واضطراب وقلق. ايه ده؟ فوضى واضطراب وقلق؟ ما كناش مبسوطين يعني؟ قال لك ابدا. ليه يا جماعه ما كناش مبسوطين؟ قال لي عشان في 3 قوى بتتخانق على الحكم، كل واحد عايز يحكم. هما مين دول؟ قال لي مماليك، عثمانيين، انجليز. 3 بيتخانقوا على الحكم. اه، المماليك والعثمانيين والانجليز. ايوه. امال فين الشعب؟ فين الزعامه الشعبيه اللي عملت ثوره القاهره الاولى والثانيه؟ قال لك تغافلوا عن وجودهم، عملوا نفسهم مش شايفين الشعب، وكل دول عايزين يخشوا هم ويحتلوا مصر، وان هم اللي يسيطروا على مصر. يا جماعه ازاي ما مصر يحكمها شعب مصر؟ قال لك لا، ال3 بيتخانقوا عشان هم اللي يحكموا مصر، المماليك والعثمانيين والانجليز. فلما يجي يسألك ويقول لك بعد خروج الحملة الفرنسية من 1801 ل 1805 انتشر في البلد حالة من الايه؟ اقول له من الفوضى والاضطراب والقلق. تمام. تصارع على حكم مصر بعد خروج الحملة كم قوة؟ اقول له 3 قوة. طيب تغافلت ال3 قوى عن وجود ايه؟ اقول له تغافلوا عن وجود الزعامة الشعبية. قال لك يا عم ما فيش حاجة اسمها زعامة شعبية، شعبي مين ده اللي عايز يحكم؟ طب مين اللي بيتخانقوا؟ عثمانيين، مماليك، انجليز. لا، وايه، كل واحده ليها المبرر بتاعها، كل واحده طلعت بحجه. الدوله العثمانيه مصر ملكي ليا من زمان، وهي ولايه عثمانيه. قالت لك مصر بتاعتي، ده انا كنت قاعده في مصر قبل ما فرنسا تيجي. طب والمماليك قالت ايه؟ مصر ملكي لينا، شبراخة ومبابة مواقع شاهدة علينا. مصر بتاعتنا، ده احنا اللي كنا بنحارب الفرنسيين في شبرخيت ومبابة. انجلترا قالت لهم بتهزروا ولا ايه؟ مصري ملكي ليا، دي الحملة الفرنسية خرجت على ايديا، ده انا اللي دافعة فلوس عشان اخرج لكم من الحملة من مصر، يبقى انا اللي اقعد واحكم. اه، ال3 بيتخانقوا، بس يا ترى مصر هتكون من نصيب مين؟ المماليك ولا العثمانيين ولا الانجليز؟ مصر يا ولاد بقت من نصيب الدولة العثمانية. الدولة العثمانية. بس السلطان العثماني كل شوية يعين والي يطلع والي فاشل، يفرض علينا الضرايب والإتاوات وما يعرفش يدفع المرتبات. يعني ايه والي؟ الوالي هو الباشا، هو نائب السلطان. الوالي هو الباشا، هو نائب السلطان، ومكانه جوه القلعة من سنة ل3 سنين. يعني الدولة العثمانية هي اللي حكمت مصر. أيوة، وكل شوية بتعين والي ويطلع والي فاشل يفرض علينا الضرايب والإتاوات. طب والشعب الغلبان هيعمل ايه؟ الشعب هيعمل ثورة. ثورة؟ اه، اصل ما قلتلكش الشعب المصري بقى حريف ثورات. قبل كده ايام الثورة الحملة الفرنسية عمل ثورة القاهرة الاولى وثورة القاهرة الثانية، فالموضوع بقى سهل جدا بالنسبة له. فقال لك بس
أنا أعمل بقى ثورة جديدة بعد ما الحملة بتخرج اسمها ثورة الشعب المصري. يبقى الثورة اللي هيعملها دلوقتي الشعب بعد خروج الحملة اسمها إيه؟ اسمها ثورة الشعب. ثورة الشعب إمتى؟ كانت في مارس 1804. تاني لما يجي يقول لك أول ثورة عملها الشعب بعد خروج الحملة هتقول لي ثورة الشعب مارس 1804. السؤال هو الشعب بيعمل ثورة ليه؟ هتقول لي بسبب فرض الضرائب والإتاوات. أي ثورة الشعب بيعملها عشان فرض الضرائب والإتاوات. يعني إيه الإتاوة؟ إتاوة كده كأن واحد بيدفع فلوس عشان حد يحمي، اللي هو الفتوة. الفتوة الكبير بتاع القعدة كده ياخد منك فلوس عشان يحميك. إتاوة. إتاوة زي فتوة الحارة زمان. يبقى أي ثورة الشعب هيعملها عشان حاجتين: فرض الضرائب والإتاوات. بيقول لك إيه بقى؟ ثورة الشعب 1804 الثورة دي أظهرت لهم شخصية غريبة. هي شخصية مين؟ أيوه هو ده، محمد علي. محمد علي. هو مين محمد علي ده؟ محمد علي الدولة العثمانية كانت جايباه عشان يطرد الفرنسيين من مصر. قالت له هات بقى معاك فرق الألبان والأرناؤوط عشان نطرد الفرنسيين اللي قاعدين عندنا. لكن الفرنسيين خرجوا وفضل محمد علي قاعد. يبقى محمد علي ده مين دخله مصر؟ محمد علي جاي مصر، الدولة العثمانية هي اللي استدعته ومعاه فرق الألبان والأرناؤوط عشان يطرد الفرنسيين. فرنسا مشيت وهو فضل قاعد. محمد علي شاف الشعب بيعمل ثورة، قال يا نهار أبيض إيه ده؟ الشعب بيعمل ثورة عشان فرض الضرائب والإتاوات. طب ما هو ممكن الثورة دي الشعب المصري يأذيني ويأذي الجيش بتاعي. اشمعنى بتقول كده؟ ما هو جاي تبع السلطان العثماني والجيش بتاعه برضه بيعامل المصريين وحش. فقال محمد علي أنا خايف إن الثورة دي اللي بيعملها الشعب تأذيني وتأذي جيشي. ولا يفكر الشعب إن أنا مع السلطان وبأيد السلطان، والقوة تغلب الشجاعة. هم كتير جدا وممكن الشعب ده لو انهال علينا أنا والجيش بتاعي يقضوا عليا. تعمل إيه يا محمد يا علي؟ محمد علي فكر إزاي يبدأ إنه هو يحبب الشعب فيه. يبقى خلي بالك الشعب المصري بيعمل ثورة اسمها ايه؟ ثورة مارس 1804. الشعب بيعمل ثورة ليه؟ عشان فرض الضرائب والإتاوات. عشان فرض الضرائب والإتاوات. هنا بتظهر شخصية مين؟ محمد علي. مين جاب محمد علي عندنا؟ السلطان العثماني. طب كان جايبه ليه؟ عشان يطرد الفرنسيين من مصر. فرنسا مشيت وهو فضل قاعد. لما شاف بقى الثورة خاف على نفسه وعلى جيشه. تعمل ايه يا محمد يا علي؟ بسرعة فكر محمد علي وقال أنا لازم أنضم للعلماء والمشايخ. مين العلماء والمشايخ دول؟ دي الطبقة الوسطى اللي كلمتها مسموعة. وقعد كده على القهوة بالليل مع الأهالي الغضبانين يقول لهم يا جماعة عندكم حق. ازاي السلطان يفرض عليكم ضرايب؟ ازاي يعاملكم المعاملة دي؟ ازاي يفرض عليكم اتوات؟ عندكم حق والله. فالشعب لقوا ان الراجل ده طيب قوي وحنين وواقف في صفهم. كمان قعد معاهم ويقول لهم بصوا يا جماعة، انا اول ما اروح ازور السلطان اوعدكم اني ابذل قصارى جهدي وارفع عنكم الضرايب. انا هترجى السلطان العثماني يشيل عنكم الضرايب. هو انتوا ناقصين ضرايب كمان؟ وايه كمان؟ قال لهم ايه رأيكم يا ولاد لو نعين ولي جديد على مصر اسمه خورشيد باشا؟ الناس بقت تبص لمحمد علي، ده الراجل ده طيب وكريم قوي، ده عادل، ده مش طمعان في السلطة، ده ايه كمان، ده بيحبنا وبيعاملنا معاملة حلوة وبيخلي الجيش بتاعه يحترمنا وبيقول لنا انا هخفض عنكم الضرايب، وكمان مش طمعان خالص في السلطة. ده بيقترح ان احنا نعين ولي اخر. يعني الراجل ده كده ايه، عسل جدا. يبقى لما اجي اقول لك الشعب المصري عمل ثورة اسمها ثورة ايه؟ ثورة الشعب المصري مارس 1804. يا شعب انتوا بتعملوا ثورة ليه؟ احنا حافظينها: فرض الضرائب والإتاوات. في الثورة دي بتظهر شخصية مين؟ بتظهر شخصية محمد علي. اللي عمل ايه؟ اللي انضم للعلماء والمشايخ لان دول كلمتهم مسموعة. اختلط مع الاهالي الساخطة يعني الغضبانة وقعد بقى يشعللها اكتر. ايوه يا جماعة، ايوه صح، عندكم حق، انا معاكم، انا بايدكم، انتوا قراراتكم سليمه، إيه الظلم اللي واقع عليكم ده؟ يعني حسس الاهالي ان هو واحد منهم. يبقى اقول له محمد علي عمل ايه؟ انضم للعلماء والمشايخ، اختلط بالاهالي الساخطين، هيبذل اقصى جهده لرفع الضرائب، واقترح تعيين
خورشيد باشا ولي على مصر، خورشيد باشا ولي على مصر. يبقى عمل ايه؟ انضم للعلماء والمشايخ، اختلط بالساخطين، هيبذل جهده لرفع الضرايب، اقترح تعيين خورشيد. يا محمد يا علي، انت واثق من اللي بتقوله ده؟ قال لي والله واثق. انضم للعلماء والمشايخ، اختلط بالاهالي الساخطين، قال هيبذل جهده لرفع الضرايب ويعين والي آخر اسمه خورشيد باشا. طيب، يبقى الراجل ده هينضم للعلماء والمشايخ، اختلط مع الأهالي الغضبانة، قال لنا هنخفض عننا الضرايب، وقال لنا اختاروا خورشيد باشا ولي عليكم. الشعب شاف ان الراجل ده طيب قوي وعادل وما بيحبش الظلم، وشافوا فيه ان هو انسان طيب قوي وجميل. المهم، برضه طلع خورشيد باشا بيفرض علينا الضرايب وبيعاملنا معاملة وحشة. الشعب قال لا بقى، احنا بنحب محمد علي، ليه محمد علي ما يحكمناش؟ المهم، اجتمع الشعب يوم 13 مايو 1805، 1800 وكام وخمسة، اجتمعوا فين؟ في دار المحكمة اللي بنسميها ايه؟ بيت القاضي. قرروا يا جماعة ان هم يعزلوا خورشيد باشا الولي العثماني ده، ويعينوا محمد علي الطيب الغلبان العادل اللي ما بيحبش الظلم. فلما اجي اقول لك اليوم ده يوم تاريخي ويوم فاصل في حياة الشعب، استنى، هو ثورة الشعب 1804 كانت فاصلة في حياة مين؟ أظهرت مين؟ ثورة الشعب كانت فاصلة في حياة محمد علي ده، لأن هي أظهرت شخصية محمد علي للناس، بقى شخصية معروفة. يبقى ثورة الشعب بينت محمد علي وبقى شخصية معروفة لكل الناس. طيب، أما يوم 13 مايو ألف 1805 يوم فاصل في حياة الشعب. ليه؟ لأن اليوم ده الشعب بيقرر مصيره. بيقرر مصيره؟ هو الشعب بقى عنده وعي قومي؟ قلت عنده إيه؟ وعي قومي؟ أيوة، دي من نتائج الحملة الفرنسية. فاكرين لما قلنا إن من نتائج الحملة الفرنسية زيادة الوعي القومي لدى المصريين؟ أيوة، إن الشعب عرف حقوقه. الشعب دلوقتي عارف، قدر إن هو هيعزل والي ويعين والي آخر، لا ومش كده كمان، وهيضع عليه شروطه. يا نهار أبيض، الحملة الفرنسية هي اللي عرفت الشعب حقوقه. فبص بقى على السؤال ده، ايه العلاقة بين الحملة الفرنسية وتولية محمد علي حكم مصر؟ ايه ده، في بينهم علاقة؟ ايوه، هقول له من نتائج الحملة الفرنسية ايقاظ الوعي القومي لدى المصريين. الشعب بقى عنده وعي، فأصبح من حق الشعب يختار مصيره ويختار من يحكمه، وبالتالي الشعب اختار محمد علي والي عليه. يبقى بعد الحملة الفرنسية قرر الشعب ان يعزل والي ويعين والي آخر. يبقى الحملة الفرنسية أثرت في تفكير الشعب وخلت عندهم وعي قومي. يبقى الحملة الفرنسية أزادت الوعي القومي لدى المصريين، وأصبح من حقهم تعيين والي زي محمد علي. يوم 13 مايو 1805 اجتمع الشعب المصري في دار المحكمة، يعني بيت الايه؟ القاضي. قرروا عزل خورشيد وتعيين محمد علي. لا ومش كده كمان، اخدوا عليه ورق وشيكات كده وكمبيالات، امضي يا محمد يا علي، ما تاخدش اي قرار غير لما ترجع لنا. ايه ده؟ الشعب بيضع شروطه. لأول مرة يضع الشعب قاعدة للحكم الدستوري. ايه ده؟ الشعب هو اللي بيكتب ايه؟ هو اللي بيختار قاعدة الحكم وبيكتب شروطه وبيمضي عليها محمد علي. وقالوا له ايه؟ خلاص يا محمد، بص، عينك والي علينا، اوعى تاخد قرار من غير ما ترجع لينا. يا محمد يا علي، انت هتبقى والي علينا، بس اياك تاخد اي قرار من غير ما ترجع للزعامة الشعبية، تشورنا احنا الاول. طب محمد علي هيرضى؟ محمد علي متضايق بس هيوافق. قال مش مشكلة، أتولى بس أنا الكرسي بتاع العرش، وبعد كده أتخلص من كل القيود دي اللي عليا، وأقطع الورقة وأقطع الكلام اللي هم كاتبينه عليا ده. خلي بالك، تولية محمد علي حكم مصر، هسألك وهقول لك، اجتمع زعماء الشعب فين؟ هتقول لي في دار المحكمة. دار المحكمة ولا بيت القاضي؟ يا عمي، ما هو دار المحكمة
هو بيت القاضي. الكلام ده كان امتى؟ 13 مايو 1800 وكام؟ 5. يوم 13 مايو 1805. اليوم ده تاريخي ويوم فاصل في حياة مين؟ اليوم ده فاصل في حياة الشعب، لأن الشعب هنا بيقرر مصيره. الشعب بقى عنده وعي قومي اتعلمه من الحملة الفرنسية. قرر مصيره ازاي؟ بيقرر ان يعزل خورشيد باشا ويعين محمد علي. يعزل خورشيد باشا ويعين محمد ايه؟ علي. لا ومش كده كمان، اخد عليه عهود ومواثيق ورق انه ما ياخدش قرار غير لما يرجع للزعامة الشعبية. وقالوا له ايه؟ خلاص يا محمد بص، عينك والي علينا، اوعى تاخد قرار من غير ما ترجع لينا. استني يا مس هنا، هو الشعب كده بيختار ويعين ويرفض؟ امال السلطان العثماني كان فين؟ السلطان ما كانش بيحب محمد علي ومتضايق قوي. قال لا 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 لا، محمد علي مين؟ الراجل ده شخص كده لئيم، انا مش عايزه. المهم الشعب قال له بص يا سلطان السلاطين، يا تعين محمد علي يا نخلي الامور كلها مش مظبوطه. لازم تعين محمد علي. ضغط الزعامه الشعبيه على السلطان العثماني عشان يعزل خورشيد ويعين محمد علي. السلطان من كتر الضغط مش عاوز دوشه، عايز يمشي اموره. السلطان طلع فرمان. ايه؟ السلطان طلع فرمان؟ يعني ايه فرمان؟ امري سلطاني واجب التنفيذ. امري سلطاني واجب التنفيذ. فرمان من السلطان العثماني، امر. الفرمان امر. الفرمان امر. لما يجي يقولك امري سلطاني واجب التنفيذ، هتقولي فرمان. فرمان من السلطان العثماني بعزل خورشيد وتعيين محمد علي ولي على مصر. الشعب فرح وقال هي، احنا اللي قررنا مصيرنا. عزلنا خورشيد وعيننا محمد علي وخدنا عليه كمان عهود ومواثيق. والله غلابة يا شعب. المهم إيه اللي بيحصل بعد كده؟ قال لي محمد علي اول ما تولى الحكم قال بس انا لازم بقى اتخلص من كل المشاكل اللي ورايا دي عشان ابدا ابني مصر على الطريقه الحديثه. محمد علي عايز يبني مصر دوله حديثه. تعمل ايه يا محمد يا علي؟ قال لازم اتخلص من 3. هم مين يا محمد؟ انجلترا، اه، والزعامه الشعبيه، ايوه، والمماليك. ال3 دول. طب ليه كده؟ عايز اتخلص من انجلترا لانها بتكرهني. ايه؟ بتكرهك؟ ايوه. وعايز اتخلص من الزعامة الشعبية واخدة عليا عهود ومواثيق. طب والمماليك؟ قال لك المماليك دول من زمان مصدر فوضى وقلق، بيضربوا بعض، بيفتنوا على بعض، بيعملوا فتن، صراعات، ثورات، فانا مش عاوز قلق في البلد. يبقى محمد علي اول ما وصل للحكم قرر انه يتخلص من 3: انجلترا والزعامة والمماليك. محمد علي قال ايه؟ لازم اتخلص من 3 صعوبات قدامي: في ريزر والزعام والمماليك خانقاني. محمد علي هيتخلص من انجلترا لان انجلترا بتحبش محمد علي. اه بس خلي بالك، مش محمد علي اللي هيتخلص من انجلترا، ده انجلترا هي اكتر بتكره محمد علي. انجلترا قالت انا لازم اتخلص من محمد علي. هتعملي ايه يا انجلترا؟ انجلترا قالت انا هختار طريقتين عشان اتخلص من محمد علي. طريقة اسمها طريقة الاقناع، وطريقة اسمها طريقة التهديد. طريقة ايه؟ التهديد. اول حاجة طريقة الاقناع. طريقة الاقناع هتغير بقى وسيلة. عملت انجلترا وسيلتين عشان تتخلص من محمد علي. انجلترا راحت للسلطان العثماني وبتقول له ايه؟ يا سلطان السلاطين، ينفع تعين محمد علي وانت عارف انه لئيم؟ الراجل ده تاجر وشغال في التجارة من زمان، وراجل مش سهل، ولو قعد في مصر هيعطل مصالحنا. احنا مش عاوزين محمد علي. ما تمشي محمد علي من مصر وتعين مكانه محمد بيك الألف، الراجل المملوكي الغلبان ده، عشان أنا خايفة على مصالحي الاقتصادية. السلطان قال لها مماليك تاني لأ، انتي ناسية يا انجلترا حركة علي بيك الكبير اللي كان عاوز ياخد مني مصر. قالت له خلاص مش مشكلة، عين حتى أي ولي آخر. أي ولي إيه؟ آخر. يبقى انجلترا بتروح للسلطان العثماني وبتقنعه، بتقول له
إن يعزل محمد علي ويعين مكانه محمد بيك الألفي المملوكي ده أو أي ولي آخر. طب هي بتعمل كده ليه؟ هي بتعمل كده خايفة على مصالحها الاقتصادية، عارفة إن محمد علي مش هيفوت رغيف عيش يعدي بمصر، لازم محمد علي هيراقب كل أشياء، وبريطانيا عايزة تعدي التجارة والتاجر وتبيع وعايزة المصلحة تمشي في مصر. يبقى دلوقتي إنجلترا أو بريطانيا بتحاول تتبع أسلوب اسمه أسلوب الإقناع. بتقنع مين؟ السلطان العثماني إن يعزل مين؟ يعزل محمد علي، ويعين مين؟ يعين الألفي أو أي واحد تاني. طب والسلطان؟ السلطان شخصيته ضعيفة وعاوز يراضي بريطانيا ومش عاوز مشاكل. قال طب خلاص، السلطان بعت أسطول. أسطول يعني إيه؟ مجموعة كبيرة من السفن فيها حاجتين، فيها إيه؟ فيها فرمان ووالي. فيها إيه؟ فيها فرمان ووالي. فرمان ووالي؟ فيها فرمان جديد. يعني إيه فرمان؟ أمر سلطاني واجب التنفيذ. فرمان بنقل محمد علي سالونيك. إيه؟ نقل محمد علي سالونيكي. حرام عليك يا سلطان، ده الراجل لسه ملحقش، ده لسه ماسك الحكم 13 مايو 1805. بسرعة كده بتطلع فرمان إن أنت توديه ولاية سالونيك في مقدونيا. يبقى السلطان بيستجيب لبريطانيا، بيبعت أسطول يعني سفن كتيرة فيها فرمان وولي. فرمان وولي. فرمان بنقل محمد علي سالونيك، نقل محمد علي سالونيك ووالي آخر. محمد علي قعد بالليل على القهوة مع الزعامة الشعبية. يا قهوجي، نعم يا محمد، القهوة دي كلها معزومة على حسابي. شكرا يا عم محمد، تسلم يا ريس. المهم، محمد علي أنا قايم بقى يا شعب. رايح فين يا محمد؟ ما انت قاعد معانا لسه بدري. قال لهم لا، انا هجهز شنطتي بقى. هتجهز شنطتك ليه يا محمد؟ اصل السلطان نقلني سالونيك في مقدونيا وانا ما ينفعش اقول له لا. ايه؟ ازاي السلطان يعمل كده؟ احنا اللي معينينه، السلطان ما ينفعش يعمل القرار ده. احنا لازم نروح للسلطان عشان يتراجع عن الفكرة دي ونخليه يثبت حكمك في مصر. ايه ده؟ الزعامة الشعبية هتتدخل مرة تانية؟ تصدق الزعامة الشعبية هتتدخل عشان تثبت حكم محمد علي في مصر وتمنعه ان هو يروح سالونيك. الله يبارك لكم، كده الزعامة الشعبية عملت موقفين رجولة مع محمد علي. أول مرة ضغطت على السلطان العثماني عشان يعزل خورشيد ويعين محمد علي. تاني مرة بتضغط على السلطان العثماني عشان يمنع ان محمد علي يروح سالونيك في مقدونيا وتثبت حكم محمد علي في مصر. تثبت حكم محمد علي فين؟ في مصر. تمام كده. اكيد بقى محمد علي محضر لهم مفاجأة، اكيد مفاجأة جامدة. احنا هنستنى المفاجأة للآخر. طيب، يبقى كده بريطانيا محاولة الإقناع بتاعتها ما نفعتش. خلي بالك، محاولة فاشلة من بريطانيا. حاولت بريطانيا إنها تقنع السلطان العثماني إن يعزل محمد علي ويعين محمد الألفي أو أي ولي آخر. طب ليه؟ خايفة على مصالحها الاقتصادية. طب رد فعل السلطان؟ السلطان بعت أسطول يعني سفن فيها فرمان وولي. فرمان بإيه؟ نقل محمد علي سالونيك ووالي آخر. اتدخلت الزعامة الشعبية وضغطوا على السلطان العثماني فراح مثبت محمد علي. شكرا يا زعامة للمرة التانية. انجلترا اتغاظت جدا. ايه ده؟ هو السلطان العثماني بيصغرنا ولا ايه؟ ما سمعش كلامنا ده، احنا قعدنا اتحايلنا عليه. كده بقى المعاملة هتتغير. انجلترا هتتبع اسلوب تاني، هو اسلوب التهديد. والسؤال ده للحلوين، بيقول لك اتخذت بريطانيا عدة أساليب للتخلص من محمد علي. ايه هي الأساليب؟ الإقناع والتهديد. الإقناع والتهديد، بتقنع السلطان العثماني إن يعزل محمد علي ويعين ولي آخر. لكن تدخل الزعامة الشعبية أفشل خطتهم. تدخل الزعامة الشعبية أفشل خطتهم. تاني مرة بقى قالت له بس طالما ما سمعتش كلامنا يا سلطان تتهدد بقى وهنبعت لك حملة فريزر. حملة؟ يعني ايه حملة؟ حملة تجهيز جيش. حملة تجهيز جيش لتحقيق أهداف عسكرية. حملة برئاسة مين؟ فريزر يا عم، بقول لك حملة فريزر هتكون برئاسة مين؟ فريزر. يبقى أرسلت إنجلترا حملة إلى مصر برئاسة مين؟ برئاسة فريزر. ليه؟ لأن الأوضاع بينها وبين السلطان العثماني بقت متدهورة بعد ما السلطان العثماني ثبت حكم محمد علي في مصر. طيب، الحملة الإنجليزية هتدخل من فين؟ قال لك من اسكندرية. مش ملاحظ حاجة؟ إن إنجلترا وفرنسا الاتنين لما جم يخشوا مصر دخلوا من اسكندرية.
طب سؤال، حملة فريزر جاية ليه؟ أي حملة بتيجي جاية عشان تحتل مصر. حملة فريزر جاية عشان تحتل مصر وتعزل محمد علي وتعين مكانه الألفي. وعلى فكرة، محمد بيك الألفي أصلا مات قبل ما الحملة توصل، والحملة الإنجليزية ما كانتش تعرف. يعني فريزر قبل ما يوصل مصر الألفي أصلا كان ميت. خلي بالك، الحملة جاية ليه؟ جاية عشان تحتل مصر وتعزل محمد علي وتعين محمد بيك الألفي. جاية تحتل مصر وتعزل محمد علي وتعين محمد بيك الألفي. طب الحملة دي نجحت ولا فشلت؟ تصدق فشلت. ازاي فشلت ازاي؟ قال لي عشان مقاومة أهل رشيد وحماد برئاسة عمر مكرم. عمر مكرم؟ فاكر اسم عمر مكرم؟ مش ده اللي كان في ثورة القاهرة التانية؟ ثورة القاهرة التانية مركزها حي بولاق وقائدها عمر مكرم. الحملة بتاعت فريزر فشلت. محمد علي كان فين؟ محمد علي كان مشغول بيحارب المماليك. فعمر مكرم لم الشعب: يا رجالة، محمد علي مش فاضي وبيحارب المماليك، ما تيجوا نتجمع، يلا يا أهل رشيد، يلا يا أهل حماد، هعمل لكم خطة ونحارب بيها حملة فريزر. هناخد منهم حبة أسرة، يعني رهاين، عشان الحملة تضطر تمشي. الحملة تضطر إيه؟ تمشي. نتيجة الحملة إيه اللي حصل؟ استطاع أهل رشيد وحماد بزعامة عمر مكرم القضاء على حملة فريزر. القضاء على حملة ايه؟ فريزر. ارجع لي تاني، بيقول لك ايه؟ انجلترا ما عرفتش تقنع السلطان ان يعزل محمد علي، فبتغير اسلوبها وبتعمل اسلوب التهديد. اسلوب التهديد اللي هو ايه؟ ارسلت انجلترا حمله الى مصر بقياده مين؟ فريزر. 1800 وكام و7. الحمله جايه ليه؟ جايه عشان تحتل مصر، تعزل محمد علي، تعين الألفي. الحملة فشلت عشان مقاومة أهل رشيد وحماد بزعامة عمر مكرم. بزعامة عمر إيه؟ مكرم. عمر مكرم خلص خلاص على الحملة بتاعة فريزر. محمد علي دخل اسكندرية منتصر كده من غير ما يحارب. تفتكروا محمد علي هيكون مبسوط من اللي حصل؟ لا لا خالص، اتضايق جدا. قال: عمر مكرم كده هيبقى ليه شعبية، ممكن الناس تحب عمر مكرم أكتر مني، على الأقل هو من أهل البلد. تعمل ايه يا محمد يا علي وانت شايف ان عمر مكرم شعبيته وقوته بتزيد؟ قال: لازم اتخلص من الزعامه الشعبيه. صالك يا محمد يا علي، فاكر؟ ده الزعامه الشعبيه دي هي اللي وقفت جنبك مرتين، هي اللي طلبت ان يتعزل خورشيد ويتعين محمد علي، وكمان هي اللي طلبت من السلطان العثماني انه يثبت حكمك في مصر وانت ما تروحش سالونيك. هو ده رد الجميل يا محمد يا علي؟ قال: لا، انا لازم اتخلص من الزعامه الشعبيه لانها واخده عليا عهود ومواثيق، وانا خايف من قوه الزعامه الشعبيه اللي هي قوه مين؟ عمر مكرم. بس لو محمد علي اتخلص من الزعامه الشعبيه دلوقتي، الشعب هيزعل منه ويقول عليه خاين. تعمل ايه يا محمد يا علي؟ حصل ايه بقى؟ استغل ان حصلت مشكله وانقسامات في وسط الزعامه الشعبيه. اتخانقوا يعني مع بعض كده. ايوه، اتخانقوا مع بعض. اتخانقوا في ناس حابين وجود عمر مكرم، وناس رافضه وجود عمر مكرم، فالزعامه الشعبيه بتتخانق. تمام. محمد علي استغل ان في انقسامات وتفرقه في الزعامه الشعبيه، وقال: بس يا جماعه، في بينكم مشاكل كتير وانا ما بحبش المشاكل، فانا لازم احل المشاكل اللي بين الزعامه الشعبيه دي. عمل ايه؟ خلع عمر مكرم من نقابه الاشراف، مش هيبقى الكبير بتاع الاشراف يعني وساده القوم. تاني حاجه هينفيه وهيوديه دمياط. يلا يا محمد يا علي، هات لنا مشبك من دمياط. 1809 خلع ونفى، خلع ونفى. يبقى عزل محمد عمر مكرم من منصبه ووداه دمياط، خلعه من منصبه ووداه دمياط. يبقى كده هو تخلص من رئيس زعماء الشعب. السؤال: لو كانت الزعامة الشعبية ما حصلش بينها مشاكل ولا انقسامات، طبعا لو ما كانوش اتفرقوا مع بعض ولا اتخانقوا مع بعض، ما كانش قدر محمد علي ان هو يتخلص منهم. يعني معنى كده الانقسامات بين الزعامة الشعبية هي اللي خلت شوكة الزعامة الشعبية تضعف، وهي اللي خلت محمد علي قوته تزيد. خلي بالك، الانقسامات والمشاكل بتضعف اي قوة. لو كانوا فضلوا مع بعض ايد واحدة، ما كانش محمد علي قدر عليهم. فرق تسد، فرق تسد. الكلام ينطبق على الزعامة الشعبية. يبقى محمد علي استغل ان الزعامة الشعبية في بينها مشاكل، قرر ان يعزل عمر مكرم وينفيه يوديه دمياط. فاضل ان محمد علي يتخلص من المماليك. هيعمل ايه محمد علي؟ هو عايز يتخلص من المماليك ليه؟
لأنهم مصدر إيه؟ مصدر فوضى وقلق. أراد محمد علي التخلص من المماليك لأن المماليك مصدر فوضى وقلق. هيعمل ايه محمد علي عشان يتخلص منهم؟ اول حاجه حرمهم من تولي المناصب العاليه. قال محدش تاني فيكم يا جماعه هيمسك منصب شيخ البلد. بعد كده طاردهم في كل مكان، بدأ يجري وراهم ويضايقهم: ما تشتروش هنا، ما تسكنوش هنا، انتم إيه اللي مشيكم من الشارع ده؟ واخر حاجه عمل لهم مذبحه القلعه، جمعهم كلهم في القلعة وأطلق عليهم النيران. طب هم سمعوا كلامه ليه وجم القلعة؟ جم القلعة بحجة إن هو بيحتفل بخروج ابنه طوسن لبلاد الحجاز، وقال لهم تعالوا، ابني طوسن حبيبي رايح بحملة للحجاز، وأنا عازمكم في القلعة على شاي وكيك. حلو. الناس رايحين حفلة، مش رايح معاهم الأسلحة، سابوا الأسلحة في البيوت وراحوا الحفلة. فجأة الشبابيك بتتقفل، دب دب بينطور عليهم بقى إيه، بيبدأ بقى يضرب فيهم النار في كل مكان. حبة قدروا يهربوا والباقي كله بخ واتعدموا. الله، محمد علي ارتكب نفس الجريمة اللي عملها نابليون في يافا. تشابه كل من محمد علي ونابليون في المذابح الدموية. نابليون أعدم أهل يافا بعد ما أمنهم على أموالهم وعلى أرواحهم، ومحمد علي ارتكب مذبحة دموية لما تخلص من المماليك في مذبحة القلعة. هيجي يقول لك هو محمد علي عايز تخلص من المماليك ليه؟ هتقولي لأنهم مصدر فوضى وقلق. طب اول حاجه عملها ذبحهم؟ قال لي لا، حرمهم طردهم ذبحهم، حرمهم طردهم ذبحهم، حرمهم من تولي المناصب الرفيعه زي مشيخه البلد، طردهم في كل مكان، وفي الاخر عمل لهم مذبحه القلعه. وبكده محمد علي قدر ان هو يتخلص من الزعامه من المماليك، وهيبدا ان هو يتفرغ لبناء الدوله الحديثه بتاعته اللي عايز يبنيها. كده احنا خلصنا الدرس بتاعنا كله، ومحمد علي كان في والي على مصر. خلي بالك، تعالوا مع بعض نفتكر الأحداث. ثورة الشعب المصري وتولية محمد علي. قلت لك الحملة الفرنسية خرجت من 1801 ل 1805، 4 سنين فوضى واضطراب وقلق، صراع بين 3 سلطات، هم المماليك والعثمانيين والإنجليز. في الآخر مصر طلعت ولاية عثمانية، بس السلطان العثماني كل ما يعين والي يطلع ولي فاشل يفرض ضرائب وإتاوات. الشعب هيعمل ثورة عشان فرض الضرائب والإتاوات. في الثورة دي بيظهر لهم شخصية محمد علي اللي انضم للعلماء والمشايخ، اختلط مع الأهالي الغضبانة وتعهد إنه يخفض الضرائب. ده كمان اقترح تعيين ولي آخر وهو خورشيد باشا، فكسب عطف الشعب وبصوا له إن هو راجل محترم وعادل. طيب، جم بعد كده 13 مايو 1805 اجتمعوا في بيت القاضي دار المحكمة. قرر الشعب إنه يقرر مصيره ويعزل خورشيد ويعين محمد علي، وأخدوا عليه عهود ومواثيق. كده الشعب بيضع قاعدة للحكم الدستوري، فالسلطان طلع فرمان بعزل خورشيد وتعيين محمد علي والي على مصر بعد ضغط الزعامة الشعبية. وقلت لك فرمان أمر سلطاني واجب التنفيذ. محمد علي لما هيتولى السلطة عايز يتخلص من الإنجليز والزعامة والمماليك ويتفرغ لبناء الدولة الحديثة. بريطانيا بتحاول تتخلص من محمد علي، بتعمل طريقتين: إقناع وتهديد. بتقنع السلطان العثماني ان يعزل محمد علي ويعين الألفي او اي واحد تاني خايفة على مصلحة الاقتصادية. السلطان بيقتنع بس بيبعت اسطول في فرمان ووالي، فرمان بنقل محمد علي سالونيك ووالي اخر. طيب، الشعب ضغط على السلطان فتثبت محمد علي في الحكم. بريطانيا اتضايقت جدا ازاي السلطان ما يسمعش الكلام، فبتبعت له بتهدده بحملة فريزر. حملة فريزر جاية عشان تحتل مصر وتعزل محمد وتعين الألفي. نتيجة الحملة فشلت عشان مقاومة رشيد وحماد، وبتظهر هنا قوة عمر مكرم. خلي بالك، محمد علي اتضايق جدا من الزعامة الشعبية وخاف من عمر مكرم اللي قوته بتزيد، بس استغل ان في انقسامات في الزعامة الشعبية. قرر ان يعزل عمر مكرم من نقابة الأشراف وينفيه يوديه دمياط. آخر حاجة هيتخلص من الزعامة الشعبية اللي هم مصدر فوضى وقلق، حرمهم من المناصب العالية، طردهم في كل مكان، وفي الآخر عمل لهم مذبحة القلعة 1811، وهيبدأ يتفرغ لبناء الدولة الحديثة. تعالوا نشوف حبة أسئلة على الدرس. اقترح محمد علي في بداية حكمه، في البداية تعيين والي آخر على مصر، هو مين؟ هو خورشيد باشا. برافو عليكم. أصدر السلطان العثماني فرمان 1809 بعزل خورشيد وتعيين محمد علي. تم نفي السيد مين إلى دمياط؟ برافو، عمر مكرم، اللي هو تصدى لحملة فريزر. ساعد بريطانيا إنها تولي مين؟ إنها تولي محمد بيك الألفي حكم مصر، خايفة على مصالحها الاقتصادية. أرسلت بريطانيا حملة عسكرية لمصر بقيادة مين؟ الحملة الإنجليزية بقيادة فريزر. برافو. جاهر بالانضمام للعلماء والمشايخ، هو مين؟ هو محمد علي.
اللي بعده، تم اختيار نقط لحكم مصر 13 مايو محمد علي. قرر السلطان العثماني نقل محمد علي ولاية ايه 1806 سالونيك في مقدونيا. اللي بعده، قاوم المصريين حملة فريزر وهزموهم. هم مين؟ أهل مين؟ أهل رشيد وحماد. تمام. اللي بعده، اجتمع زعماء الشعب في دار ايه؟ دار المحكمة. تمام، عشان يعزلوا خورشيد ويعينوا محمد علي. دبر محمد علي مذبحة القلعة عشان يتخلص من المماليك. تمام. تولى محمد علي حكم مصر بعد عزل خورشيد باشا. انتوا بقى يا سنة تالتة هتكملوا حل بقية الأسئلة، وبعدين تذاكروا الدرس كويس الأول، وبعدين تحلوا بقية الأسئلة على الدرس. ويا رب يكون الدرس سهل وبسيط، وأشوفكم المرة الجاية مع محمد علي وبناء الدولة الحديثة. ويا رب تكون الحصة خفيفة ومسلية ليكم. أشوفكم على خير، والسلام عليكم.